وخر شوي يا حبيبي، اعطيني مجال، اعطيني مجال، اعطيني مجال. شلونك؟ ما يحكي هم؟ بس يأشر. زين منو وياه هنا؟ ما حد. وقديم قديم. تعال تعال. شنو موضوع الولد؟ معوق من زمان، ومعوق. يشتغل هنا على باب الله، يبيع له طير طيرين بألف 2000 ويروح. من زمان قديم هو. ويقدر يروح، يقدر يتمشى، يقدر يقدر يتمشى. يقدر يتمشى. بس هذا الغيرة قاعد بالبيت وعنده راتب. المفروض عنده راتب رعاية وقاعد. شوف هسه بالضيم حال الولد، لا راتب لا هذا. مشكورة. هلا اخوي.